مرحبا يا حبايبنا، كل عام وانتم بألف خير. وتعالوا معنا حتى نتداوى تفرجيكم جولة في بيتنا الجديد. أهلا وسهلا فيكم ببيتنا الجديد. ايه تفضلي. في ضيوف نداوي، ما عرفتينا على البيت. تعرفين على البيت انت بالبيت، يلا تعرفين على البيت. بس يطلع جاي. انا بجيبه. يلا عرفين على البيت فريون، وين الغرفة؟ تعالوا، هذا الحمام والبانيو، shower shower. okay، وهون هذا هون. تمام، بوزع عندي مساعدة. تفضل لحالك. وهون هون هيك، هون إذا ما كنت هون ما كنت تتحمم، هون نتحمم كمان هون. وهون هون هيك كاسات محمي وهيك. هون قهوة وقهوة وشاي. هيكم طبعا يفكر على بيتنا الجديد. هاي اختي إيلا، وهذا اختي سنتين. تعال تعال تعال. وهذا موبايل اف وجهاز. طيب هون مدري شو كتيب او مدري شو. ايه يلا نعزل. وهون بنقعد. جو ديك البلكونة. ليكم نحن هلا عم ناكل نم نم لأنه جوعانين. نأسرع نأسرع تمثيل الفيديو. هلا بس نرجع على المسبح نصوركم. تعالوا تعالي ماما. هلا كثير شوب، نحن ما بدنا نقعد بالشوب. شوب. Hi there. طبعا يا حبايبنا هذا اول يوم، فلازم ننزل نسبح ونسبح الاولاد. طبعا هون جاد ماسك فيه من ورا، هلا بتوقع نظارته بيقوم بيزعل. وهلا مثل ما قلت لكم وقعت نظارة جاد بالمي تبع السباحة. طبعا انا جبت له اياها، طلعت له اياها لحتى بيرجع بينبسط وبيرجع بيكمل سباحته. شو عم تعمل ايه؟ هات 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 فرجيني، هلا فرجيني، افتلي لي وجهك. هلا بابا. بابا ليك ليك بابا. يلا جا ليك جاد، طلع جاد جاد. Hi there. يا جماعة هلا نحن نفطر بس أنا وأمي ومجاد. مجاد ما يعرفون أخذ بدنا ياكل كيف عرفنا هذا أول مرة؟ نرجع لكم. تعالوا تفطر لا تفطرنا. يمكن ما يمكن ويمكن نقدر نسبح ونصوركم، إلا بابا يصورنا. يمكن نقدر نسبح. طبعا يا جماعة العالم كلها نايمة، ما في حدا، بس ندى الساعة 1 بالليل. وأنا قلت لبابا نزلنا لعبنا الساعة 1 بالليل صار بدها تلعب بالألعاب. شو هدول؟ نحط شوية. أي. Hi there. يلا هلا شوي تاني بنروح على المسبح انا وانت ومنفيق اخواتك. Okay؟ Okay. جادو. Okay، واحد اثنين يلا روحي. وين شحاطتك؟ راح شحاطة. هاتوا هاتوا شلفوه. ولك لك هاي الحركة. يلا روح. شنو الداوي؟ جادو يلا لحالك مثل الداوي. يلا اشهد ان لا يلا. سبحتوا؟ اي كانت اجت رجلك بالكاميرا. اي شو عم تقول انت كنت؟ سبحت مسبح كبار ومسبح صغار. ها يعني مسبحين شطور. شو عم تعمل؟ اوعى بسم الله. يلا ايوه نداوي. هاي شو هلا نحن؟ هلا خلصنا. فوق ما انحرقت وزعلانة بدك تكملي؟ ما فينا نكمل بابا، انا عندي شغل بكره. ليك قاعد اطلع جادو. يلا يلا. ايوه بابا مبسوط مبسوط ورايح البيت جاد. ايه مبسوط رايح على البيت، ليه انبسط؟ لانه اوعى بسم الله بسم الله. انت نايم؟ لك مين حابسين هون؟ وليك انت محبوسة هون؟ ها محبوسة هون انت؟ بسم الله. ايه تعال فرجون الجبل. الجبل ولا الجمل؟ الجمل. الجبل مو الجمل. ايش هالجمل الحيوان؟ هذا الجبل. يلا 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 يلا. هدول اغراضنا طبعا. رايحين. ما مبسوطة. مانك مبسوطة انه رايحين؟ ايه انا مبسوط. طيب ما علينا. انا مبسوط كثير لانه خلصنا. وقف هون وقف هون وقف هون وقف هون دقيقة. خليه ما مبسوط ما ينهي ما ينهي ال vlog معنا. تمام. دقيقة وطي الصوت. انا كثير مبسوط. وطي الصوت. يلا وصلنا لاخر ال vlog، شو بنقول؟ لا تنسوا like والاشتراك. اللي ما اشتركتوا.